يا اخي احنا ما عندنا منتخب، يلعبون بدون خطه، يركضون ورا الطوبه بدون استراتيجية. احنا نحتاج الى مدرب اجنبي، لان المدرب المحلي ما يفيدنا ابد. السلام عليكم. السلام عليكم. تطلع على ساحة عقبه؟ اي حبيبي. يعني اكيد تطلع؟ اي اكيد. ماكو مرات جماعة يقول لي اطلع يورطني، تطلع مو؟ لا اصعد اصعد اخوي اصعد. اصعد يعني. اصعد. السلام عليكم. وعليكم السلام. سايقنا ايش قد الكروه؟ 1000 حبيبي. زين انا عندي 25 وعندي ربع، اختار. جيبها 25، جيبها عندي خرده. عندي خرده لا صدق. بدون زحمة اخوي. بس لا ترجع لنا مشقق يا رحم الله والديك. صباح الخير. حمودي. الو حبيبي حمودي، شلونك قلبي، شو اخبارك؟ ايه اقول لك شو نبرة صوتك ضايج؟ هاي شنو؟ شو وقت هاي؟ زين ايش راح تسوي بالله؟ دي يلا حمودي حبيبي، انا ان شاء الله نص ساعة وامر لك ونتفاهم حبيبي، خير ان شاء الله، خير ان شاء الله. يلا حبيبي، يلا الله يعافيك، الله يعافيك. خطية صديقي بطلوه من الشغل. خطية ليش؟ بسبب التقشف، تدري التقشف ايش سوى؟ دمره للبلد. اني اخوي هم بطلوه بسبب التقشف اللي قاعد نعيشه في العراق حاليا، الظروف الاقتصادية حاليا، انحدار في البلد. اقول لك عفي، ممكن تكرمني بسكوتك؟ يا اقتصاد يا دنيا، دوختني. عافية نازل. مو قلت لك نازل؟ يا اخي نازل، تعرف شنو قلت لك نازل؟ نازل يا معود نازل. هلو نقص بالكروه كان موتتنا. الله وياك عين، الله وياك. تعال هذا وين عفتنا الشباب؟ يا اخي درجة الحرارة قاعد ترتفع ارتفاع مو طبيعي، موتتنا. هذا سببه الاحتباس الحراري، هو قاعد يزيد بارتفاع درجة الحرارة. الاحتباس الحراري قاعد يزيد يوم بعد يوم واحنا غافلين عنه. حتى بالاحتباس الحراري تفتهمون، كافي عاد كافي، مو وضعي هذا. انزل. شنو الشغلة؟ السمين وغير السمين. يلا انزل. تجعل فقير هذا السمين. يلا انزل. يلا دشيني لو بخير، نزل يلا. نزل. يلا يلا روح. روح. بسيطة. روح. بسيطة. يلا.